قطر والقروش مطر، اتغشيتوا. والله غشوكم. قال القروش مطر، مفتكرين القروش دي هتجي نازله من فوق كده؟ ها؟ 90% من مغتربين قطر فاتوا بكرت زياره. ها؟ الجزء الاول ده شغالين شنو؟ افتح الباب العربيه مرقت، اقفل الباب العربيه خشت، افتح الباب العربيه مرقت، اقفل الباب العربيه خشت. ده الجزء الاول شغال كده. والجزء الثاني ده كرت الزياره حقهم انتهى. ليهم سنه عطاله شايلين الجوجو حقهم كده وقاعدين منتظرين الجيش القطري يفتح عشان يقدموا. ها؟ وفي واحدين فات عديل من هنا عن طريق شركه امنيه. ها؟ نقلوا كفالتهم وبرضه قاعدين كده منتظرين الجيش القطري يفتح عشان يقدموا. حق التقديم ده البرهان هنا فتح تقديم للجيش، وهميتي فتح تقديم للجيش، واسامه داود فتح تقديم للزراعه. تعالوا قدموا هنا. منتظرين قاعدين في بلد الناس هناك. وفي النوع الثالث، لا حول ولا قوه الا بالله، النوع الثالث ده انتوا عارفين برنامج شنو؟ يا اخي ديل فاتوا لهم في مدينه كده اسمها معيزر. المدينه اللي اسمها معيزر دي يتلموا فيها كيمان قدر ديل، كتل كتل شماسه عواطليه ما عندهم شغله. برنامجهم شنو؟ كافيهات، بارات، حبشيات، يوغنديات، بس قاعدين كده. ناس البيت يدقوا له تليفون، ها، يكشف كده طوال يعمل الشريحه، فو يطلع الشريحه. ثاني يوم طوال يطلع الشريحه. حسي ها لو جيت هنا مسكت لك فدان فدانين ما اخر لك، اخر لك من تقعد عاطل في بلد الناس. ها وقاعدين اشوف بعدين انا اديكم حاجه. كلامنا ده ما بأثر الا مع الاطاله، الاطاله اللي قاعدين شفتوا ما عندهم اي موضوع ده. ها الكلام ده بأثر معه، الزول شغال الكلام ده بأثر معه. ما انت شغال وامورك ظابطه. لكن العاطل ده باكل معه جبه شديده خلاص. ها جنبته دي لمن تتحكم ما هو عاطل. عاطل عشان كده الكلام ده بأثر فيه. قال قطر والقروش مطر، اتغشيتوا. اتغشيتوا. مطر بتاع شنو يا شيخنا؟ تفتكرين القروش دي هتجي نازله من فوق كده ولا كيف؟ قطر والقروش مطر. حكى المطر ده، حكى المطر ده والله كان شفتها جاتك حله تنبلبي من فوق. ها ما بتجيب قروش مطر. قال مطر، قال مطر بتاع شنو كمان؟